متتبعي العزاز، متتبعي الغاليين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال، في احسن الظروف يا ربي، نتوما والعائلات ديالكم والناس اللي كتبغيو داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، اينما كنتم واينما ارتحلتم انني احبكم في الله. متتبعي العزاز، متتبعي الغاليين، اليوم درت معكم بيتزا على الطريقة التركية، وهانتوما كتشوفوا معايا درناها بالفلفل المتلون la sauce tomate والطون والبصل والزيتون شرائح رقيقة والطون fromage. كتجي زوينة شهوة منها. كنتمنى هاد البيتزا تنال الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم ونكون عند حسن الظن ديالكم، وكنشكركم بزاف بزاف على التعليقات ديالكم الزوينة والمحفزه وعلى الحب ديالكم ليا في الله، وانا بدوري احبكم في الله. شكرا لكم جزيل الشكر، وتحياتي واحتراماتي لكم جميعا اينما كنتم واينما ارتحلتم، من اختكم الزخنيني بشرى. احبكم في الله، وبالصحه والهنا على قلوبكم. هذا الفيديو، تحياتي.